اها يا بعد عمري الشاكيد المرتجل على هذا المايك، عمكم الكاسر بصدام النسخة الاصلية وعلى البيت عمكم السحاب المنبجي يا بعد عمري. اصعد ولك خل من يوكل مسمي بروح اختك ابو احمد السوري وانت خل من يوكل المجنع الحموي والقبال وحتم العيون. اصعدهم والله لقط بيت خواتكم ولد القحبه. اصعد ابو احمد السوري اليوم اني شختك ببيت عموري، اني شختك ببيت حيدوري، اني شختك بعير فروري مدري بعير كروري، اني شختك وانزلها ستوري، اني شختك وادي الورد الجوري، اني شختك يا ابن انتحب وخليها تشلعني بالتكوري، اني شختك واشلحها حتى كلسوني يا ابن القحبه. اولك يا ابن القحبه اليوم راح اني شختك واطعميها اللفة، راح اني شختك الخرفه، راح اني شختك وعارف كسختك، راح ادفه مدري راح اشفه، راح اني شلك اختك من حرفه، راح اني شلك وابنك اختك هذيك اللفة. اولك ابن القحبه راح اني شختك يا ابن القحبه وادفع اختك حتى سيارة الزرقاء، راح اني شختك واسوي كسختك حرقه، اليوم اني شختك واشرب على طلقتك المرقه، اليوم راح اني شختك يا اخو القحبه وعارف كسختك، راح ادكه مدري راح افكه اختك القحبه اليوم من عاري هذا ما لا فكه. اولك ابن القحبه سبب لاختك حتى الحكة، اولك ابن المنيوكه ولليوم راح اني شختك ووصل سلاح اختك المكة، راح اني شختك يا ابن القحبه وارقص على الدربكه، اليوم راح اني شختك يا ابن القحبه وعارف كسختك راح اسكه. اولك ابن القحبه اني شختك حتى على السكة، راح اني شختك يا اخو المنيوكه يا ابن المنيوكه، ولك انت كلك عدي وفريخ، قعد خواتك على الراجمات مدري على الصواريخ، خلي الريحة من كسختك تفيح اكثر عطي اختك البطيخ. اولك ابن القحبه اليوم راح اني شختك يا ابن القحبه وعاري اعطي زختك كلش دبيح، راح اني شختك يا ابن القحبه واديك زختك حتى الصيف. اولك ابن القحبه ولليوم راح اني شختك بعارك زعيم الحسكاوي، اضرب عارف كسختك وعارف كسختك كلش شاوي، اضرب عارف كسختك واضرب بعار المعراوي، يعني شختك بعار الشاوي، اضرب عارف كسختك حتى بعار ابن ابي زين الرقاوي، اضرب عارف كسختك يا ابن القحبه حتى وادفع الطيزه حتى الصيخ المشاوي، يعني شختك يا ابن القحبه واديك زختك الكاوي، يعني شختك يا ابن القحبه وعار على زمه كلش ناوي، واختك القحبه من مضرب عارف جعل بناوي وتاوي، لان عن اختك يا ابن القحبه واديك طيزه اختك حتى عار ابن الحرام الرقاوي. يا ولد ابن القحبه.